من عالم الموضة نيكول شيزنجر، sexy rock glam chic style، she's a fashion queen. لعالم الجمال، بس طلعت Miss USA ما في شيء لما تغير بحياتي. مفاتيح رجال عنا. أحسن تعرفي طبع الرجل من الأول قبل ما توقعي بفرشته، ولتحافظي على رشاقتك. كيف بدنا ندافع عن حالنا نحن كنساء؟ اهتمي بصحتك. حاسة وجهها شوي نازل وحابة تعمل شيء لتحس حالها شوي fresh أكثر. مشوا معي نجول بباريس. أنا امرأة مع ساندرا منصور، الأربعاء 10:15 المساء على MTV.